Due chili in un'ora, in un quarto d'ora ho il doppio della droga. Tiene nuova lui vi tracolla, cliente di c***a lo tengo buono. Cagul, cagul, volto coperto, entra a mano armata. Oh cazzo, nuovo definitivo, nuova condanna. يو السلام عليكم ناسي وحبيبي جملة وبالحمل، وينكم الولاد؟ جاوكم باهي؟ مرحبا بكم، معكم سكار كالعادة في فيديو جديد. فيديو باش نحكيو فيه على rappeur يعيش البرا اما من ام وبو توانسه، rappeur اللي في عامين ولا star في ايطاليا وخلى الناس الكل تحكي عليه. اليوم باش نحكيو على سيمبا la rue. قبل ما نبداو كالعادة الولاد، ما تنساوش like الفيديو، abonner لل chaîne، follow على انستغرام، خاطر باش نولي نهبط برشا فازات غادي ماهمش باش يهبطوا على اليوتيوب. juste نستنى فيكم تعملوا follow. الولاد ما فيها شيء، تلقاو ال lien في ال description، انزلوا عليه وعملوا follow ولا اكتبوا في ال recherche سكارلاند everywhere كيما باش تلقاوه مكتوب على طول الفيديو. وكهو الولاد عملوا follow وجاونا به. Yo, I might go MIA for doing up real life GTA. Yo, the feds tryna put me in a pen, but they can't get me in no way, no way. Donc الولاد، كيما قلت، اليوم باش نحكيو على سيمبا la rue اللي اسمه في الدنيا محمد امين سعايده، تولد نهار 17 ماي 2002 في ايطاليا ليكو، نفس البلاصة اللي تولد فيها بيبي جانج. سيمبا la rue عاش بين ايطاليا وفرنسا، اما الاكثرية كان في ايطاليا، هذاك عليه كانت لغته الاولى واللي بدا بها الموسيقى هي l'italien. وكما قلت، سيمبا وبيبي جانج ولاد حومه وصحاب قبل الراب، هذاك عليه اول track هبطوا سيمبا في ال chaîne officielle نتاعو كان feat مع بيبي جانج سماوه ساكوش، هبط نهار 27 ديسمبر 2020 وعمل حتى لتوا اكثر من 13 مليون vues. بال track هذا بدا سيمبا carrière و، وحتى لتوا عنده 16 track، 13 track solo وثلاثة feat ات، نلقاو معاه بيبي جانج، فيليب وفريش لادوي. زاد نلقاو عنده feat ات اخرين mais مش في ال chaîne نتاعو، في ال chaîne ات نتاع rappeur ات اللي فايت معاهم كيما كيتا، الماس وسامي، واللي هما زاد ثلاثة rappeur ات توانسة ويعيشوا بين ايطاليا وفرنسا. وبهذا نفهموا اللي اكثرية new generation اللي طالعه في l'Europe وصولهم توانسة مغاربة وجزائريه، هو مش كان new generation، حتى القدم اكثريتهم عرب. وزاد نفهموا اللي سيمبا اكثرية les collaborations نتاعو كانوا مع عرب، وحتى لتوا في ال chaîne يوتيوب نتاعو عنده اكثر من 169 الف abonnés واكثر من 78 مليون vues. اما في ايطاليا مش كيما في تونس الاولاد، غادي العباد تسمعش برشا موزيكا على اليوتيوب، هذاك علاش سيمبا كان يعمل برشا نوامر على سبوتيفاي. par exemple على اخر 10 track ات هبطهم غادي عمل بهم اكثر من 115 مليون vues. carrière سيمبا بدات في ديسمبر 2020، وفي عامين صعيب واحد باش يعمل نوامر هذوما، اما عند سيمبا ما كانتش حاجة صعيبه. وكما قلت، سيمبا تعرف على الاخر وعمل برشا fan ات، اما كيما اي artiste عرضوه برشا مشاكل، خاصة وانه سيمبا كيما ال AKA نتاعو يعدي برشا وقت في الشارع، خاطر هو ال source d'inspiration بالنسبة ليه، وذاك عليه déjà يعمل في gangster rap. وال rappeur ات اللي يعملوا style هذايا ويكونوا real معناه مش يكذبوا على العباد، تكون عندهم برشا مشاكل في الدنيا، كيما سيمبا اللي صاروا له زوز مشاكل كبار في carrière و. الاولى اللي كانت مع بيبي توشي، rappeur ايطالي من اصول مغربية، وهو يقولوا عليه اصغر rappeur في ايطاليا، تولد عام 2003 يعني اصغر من سيمبا بعام ويعيش في بادوفا. بيبي توشي وسيمبا la rue صار بيناتهم مشاكل تبع الموزيكا، كانوا يسبوا في بعضهم في story ات على انستغرام وعملت buzz الحكاية نتاعهم. وكيما في تونس العباد تستنى فيهم باش يكلاشيو بعضهم، يصير بيناتهم beef، حتى نهار 9 جوان 2022، نهار اللي هبطت فيه story في انستغرام سيمبا فيها بيبي توشي في الكرهبه وجهه مضروب، وسيمبا يسب فيه ويقول له بال italien علاش تكذب على العباد في السوشيال ميديا وماك مجرم، وريني شنو تنجم تعمل. story قعدت 5 دقائق، من بعد فسخها سيمبا، اما تريكورديت وعاودت هبطت وشافوها برشا عباد، حاجة اللي خلت برشا تلاين يدوروا على سيمبا، وزادت كبرت الحكاية ووصلت الميديا ولات اكثر حاجة تحكي عليها في ايطاليا ال période هذيك، حتى نهار 29 جويليا اللي توقف فيه سيمبا في ميلانو قضية خطف وعنف البيبي توشي. هذا من بعد ما تتغر سيمبا من واحد من groupe توشي ك revenge لصاحبه. الضربة من الاول ما كانتش خطيرة برشا، اما كي توقف سيمبا في الحبس عاودت تحيرت الضربة هذيك، حاجة اللي خلت الحكومة الايطالية تسيبه باش يخرج يعمل عمليه. العملية كانت خطيرة خاطر كان مهدد سيمبا انه تتقص فيها ساقه، اما تعديت باللطف الولاد وبرا سيمبا ورجع يرابي، حتى النهار اللي صار فيه المشكل الثاني في carrière و واللي توا مازال متوقف فيه، واللي هي عركة بين زوز افارقه و groupe بيبي جانج وسيمبا la rue Non Parla Tanto، اللي صار فيها ضرب كرتوش وقف فيها بيبي جانج سيمبا la rue وال groupe كامل، واللي توا مازال ما هبطش فيها حكم، ما نعرفوا عليها حتى شيء جديد à part اللي سيمبا في حاله صحية صعيبة برشا واللي لازم يخرج يعمل عملية واحدة اخرى على ساقه، اما الحكومة الطليانيه مازالت ما خذت حتى قرار، رغم انه لقاو فيديو من كاميرات وري الي بيبي جانج وسيمبا واقفين بعد على العركه وما دخلوش فيها رواحهم جمل. وهكا الولاد كون وصلنا لاخر الفيديو، هذوما الحاجات اللي نجمت نلقاهم على سيمبا. كان عندكم rappeur ات اخرين تحبوا نعملوا عليهم فيديو ما تنساوش تخلوا لي في commentaire، زاد ما تنساوش like للفيديو، share مع الولاد وخاصة مع البنات. Peace.